ولي عالشعب العراقي من المآسي للقبر. احنا حق وانتو باطل، والحكي ما يرضي عاقل، بينكم كل المشاكل، شعب هذا ايش دخله؟ اي مهزله. يا عراقي عينك الله، مشكلة وما تنتفض، واحد يجر بالطول واحد يجر بالعرض. يا عراقي عينك الله، مشكلة وما تنتفض، واحد يجر بالطول واحد يجر بالعرض. والله عمي مهزلة. مدري مسوي شنو، كاتلين ابو منو، شربونا المر وقالوا هذا شي كلش حلو، باعوا على البلدان باعوا على العراق شوية غاروا، ابن طابوقة تعالوا مو خرابات النيلة. اي بهدلة على العراق نعمة عيني، ليش بتعس حال صاير، ما حد يفكر الوضع كل من بمصلحته.